الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بيكم. الطفل اللي احنا شفناه ده وكتير غيره بيشخر، له صوت، فيه صوت اثناء النوم. صوته اثناء النوم ده في عائلات كتيره جدا بتتعامل مع المشكله دي عادي، ونتيجه وخيمه جدا. ده الولد ده بيعاني من نقص اكسجين داخل المخ. احنا بنتكلم على ولد في حاله تطور للمخ وللجهاز العصبي ولاجهزه الجسم كلها. النمو بيعتمد اكيد على الاكسجين. الولد ده بيعاني معاناة كبيرة. الأطفال ما عندهمش الشكوى، ما بيشتكيش. الطفل هنا هيبان عليه إرهاق، هيبان عليه صورة إنه مرهق، بس أهو بيحاول بيكافح. لونه مش قد كده، باين بهتان في الوش، تنفسه فيه مشاكل، تركيزه خايف في المدرسة. فبتفسر الحاجات دي كلها تفسيرات، ولكن لا أحد يدرك إنه الواقع والسبب في كل مشاكله هو إنه مش قادر يتنفس بشكل كويس. وطبعا القاعدة والتخوف الرئيسي عند كل أسرة في مصر، الواد هنعمل له إيه؟ نعمل له نكشف عليه؟ طب بس هيعملوا له عملية، يا لهوي الواد لسه ما كبرش، طب استنى ما يكبر شوية ونعمل له. استنى ما يكبر، ده جريمة كبيرة جدا. تعالوا نفهم القضية دي لأنها قضية كبيرة جدا. وطبعا مع اسم قدير وواحد من نجوم عالم الشخير وعالم يعني الانف والاذن والحنجره، طبعا الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الدكتوراه الانف والاذن والحنجره واستشاري العلاج بالليزر من كليه طب جامعه القاهره، زماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ زائر بمستشفى رويال كير بالخرطوم. الاسم القدير. اهلا بك دكتور هشام. اهلا يا دكتور ايمن. منورني وسعيد جدا بزيارتك. انا اسعد طبعا. انا عايز ابدا بس الاول بالقصه دي، لان دي محور النهارده الحلقه بتاعتنا. اطفال كتير بيشخروا، ايه بقى القصه؟ شوف حضرتك، انا المقدمه بتاعت حضرتك الحقيقه مقدمه هايله جدا، هاخد منها نقطه او نقطتين. الجمله الاولانيه اللي حضرتك قلتها في منتهى الاهميه، ان الطفل ما بيشتكيش. دي جمله في منتهى الخطوره. الطفل ما بيشتكيش، يعني اذا ما كانتش الام، ومش هقول الاب في شغله، اذا ما كانتش الام تبقى مركزه جدا مع ابنها في كل حركه، في كل همسه، في كل صوت، في نوم، بينام ازاي، بيشتكي ازاي، بياكل ازاي، بيشرب ازاي، اعتقد هيضيع منها حاجات كتير جدا ممكن تدخلها في مشاكل. الطفل ما بيشتكيش، دي اخطر ما في الموضوع. وشخير الطفل ده في منتهى الخطوره، لان شخير الاطفال غير شخير الكبار. شخير الكبار اهو بيعرف يشتكي، بيعرف يتكلم، انا وداني مسدوده، مناخيري مسدوده، ما بنامش، تعبان، مرهق. لكن طفل صغير، وخاصه الطفل بتاع حالتنا النهارده، عنده تقريبا سنه ونص ولا سنه وسبعة اشهر، يعني لسه رضيع، يعني لسه ما يعني كل حاجه في حياته، حياه الطفل بتبتدي من اللحظات دي. فطبعا طفل صغير بيشخر ومخنوق بالمنظر دون، اكيد هنحط تحتيها 100 خط. وحضرتك قلت كلام كتير جدا، نقعد نتكلم ساعات في موضوع الطفل والشخير والخنقه واللوز وابره البنسلين ونعمل له عمليه ولا لا. موضوع كبير. هل العمليات لها سن معين، عمليه الشخير؟ طبعا ما فيش حاجه اسمها عندنا سن. يعني من اولا ده سؤال حلو قوي قوي قوي. ليه؟ لان احنا من دي 1 انا مقسم، دايما اقول جملتي الشهيره: الشخير علاجه من أول يوم لغاية آخر يوم في الحياة. أول يوم كتير جدا، حضرتك عارف، عندنا الطفل أول ما بيتولد عندنا، أنا مسميها حاجة اسمها فيسيولوجيكال سنورنج للطفل. أول 9 أشهر من حياة الطفل، أو أول من أول يوم لغاية 6 ل 9 أشهر في شخير طبيعي للطفل. كتير جدا من الأمهات ما تعرفش كده،
ليه؟ لان كل حته في مجرى التنفس بتاعته رفيعه جدا، لو دخل اي هواء في المجرى دون هيبتدي على طول يبقى فيه صوت. عشان كده امهات كتير جدا تيجي تقول لي الولد عندي بيشتكي من اول يوم فيش خير. يا ماما ده طبيعي يبقى فيش خير، مش هوا داخل في جزء رفيع جدا لازم يبقى فيش خير. طب اعمل له ايه؟ ما تعملوش حاجه، اصل ادوني ميه بحر، اصل ادوني نقط مناخير، اصل ادوني بخاخات، اصل ادوني ده ادويه حساسيه، قالوا لي عنده جيوب انفيه. قصه مرعبه الحقيقه. وفي الاخر اقول لها بطلي كل الكلام ده، والطفل بتاعك هيفضل يطلع صوت وهو نايم لغايه 6 اشهر، لغايه 9 اشهر. بعد كده الموضوع هيقف لوحده بدون ما تحطي حاجه خالص. هو السؤال، هل الطفل اللي بيطلع صوت هل فيه سخونيه؟ هل فيه رشح؟ هل فيه مخاط؟ هل بينام بالليل كويس؟ تقول كل الكلام ده كويس. اقول لها بس طفلك طبيعي 100% ومفيش مشكله خالص. طب ده اول سنه في عمر الطفل الفسيولوجيكال او الشخير الوظيفي الطبيعي. من بعد كده، من بعد اول سنه بتبتدي اللحميه تظهر، ودي معلومه ناس كتير جدا ما تعرفهاش. اللحميه بتبتدي تظهر عند 9 اشهر او 6 اشهر بالظبط. بتبتدي تظهر عند 6 اشهر وتبان في الاشعه عند 9 اشهر. قبل كده مفيش لحميه للاطفال الا في حالات نادره جدا، بتكلم على الحالات العامه. طيب من بعد سنه، من بعد سنه لغايه 10 سنين الحقيقه دي اكتر فتره بيبقى فيها مشاكل اللوز ومشاكل اللحميه، ودي اكتريه الاطفال عندنا بتعمل العمليه، ودي دي شيء طبيعي جدا بيبقى فيه شخير. طب من 10 لغايه 40 سنه كل الفتره دي ممكن يبقى فيها شخير، وعاده الفتره دي بيبقى فيها شخير بسبب ما فيش خلاص بقى، لان اللحميه بتضمر عند 10 سنين، فما فيش حاجه اسمها لحميه، بيظهر حاجه اسمها زوائد لحميه. دي قصه تاني خالص غير لحميات الاطفال. فبيبتدي بقى يظهر حاجز انفي، يبتدي يبقى لو في معوج، لو في تضخمات في اللوز، لو في مشاكل في الاناتومي بتاع الحلق ومجرى التنفس يبتدي يظهر يبقى في شخير. طيب من 40 ل 60 الفتره دي فتره برضه شخير. ليه؟ لترهلات. الترهلات اللي موجوده في سقف الحلق بتبتدي تظهر في الفتره دي نتيجه ان الماسل تون او المرونه بتاعه العضلات بتبتدي تضعف اكتر في الفتره دي، ومشاكل الضغط ومشاكل السكر ومشاكل الستريس ومشاكل الارهاق، كل الكلام ده يبقى ليه تاثير وبيزود الشخير. من بعد 60 لغايه نهايه العمر في شخير وفي خنقه وفي مشاكل اكتر، لان في الفتره دي خلاص بقى بيبقى الكيرف بينزل فعلا، واي مشكله صغيره بتبتدي تبان وتتفاقم، سواء كان قلب او سكر او كل وظائف الجسم، مع اي خنقه او اي قله اكسجين بتبتدي الموضوع يتفاقم. مشهور بين العائلات انه ما تعمليش لابنك قبل 3 سنين او لابنك قبل 3 سنين عمليه. ده مشهور قوي في المنطقه. مشهوره جدا، والكلام ده انا بحاربه بقالي 30 سنه. 30 سنه ليه؟ زيها بالظبط زي مقوله اوعى تغسل ودنك عشان لو غسلتها مره تغسلها على طول. ابره البنسلين لو الطفل ابتدى عنده سرعه ترسيب عليت مره، اجري بسرعه خد ابره البنسلين لمده 25 سنه. الكلام ده كلام خلاص بقى انتهى. احنا خلاص انتقلنا من مرحله زي ما بنقول ايه، انتقال وتناقل الاخبار عن طريق البق الى تناقل الاخبار عن طريق النت، عن طريق الميديا، عن طريق ايوه خلاص بقى الدنيا اي حاجه افتح النت واقرا وشوف في ال3 سنين دي اخبارها ايه. طبعا الكلام ده كان بيتقال ليه؟ عشان حته المناعه. اصل اللواء زي خط الدفاع الاول، في حاجه ماشي خط الدفاع الاول عشان موجوده في اول جزء في منطقه الحلق، لكن هي مش خط الدفاع الاول يعني اكبر مكان. لا دي معلومه خاطئه، وحضرتك عارف هو جهاز المناعه شكله عامل ازاي في جسم الانسان. ممكن نقعد نتكلم عليه ساعه. جهاز المناعه بانواعه واشكاله وخطوطه مش يعني ما حدش هيقول ان جهاز المناعه في جسم الانسان اللوز محدد بس في حاجه واحده خالص خالص، بالعكس ده اللوز. بس اذا كانت اللوز دي مصدر مشاكل للطفل رهيبه، هو ده السؤال وهو دي الاجابه. لما يبقى مصدر المشكله في اللوز اللي هي جزء صغير جدا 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 من موضوع المناعه، وهي من اسهل الحاجات في الشيل. والدليل على كده ان هي لما يحصل فيها التهاب، يحصل فيها مشكله، لما بتتشال الطفل بيتحسن، بيتغير 180 درجه، حياته بتتغير، اكله وشربه ونومه وصحته وكل حاجه. السؤال الجاي ده مهم قوي بقى. هل اجراء عمليه لوز لطفل قبل سن عامين عايز مهاره مختلفه، عايز مهاره خاصه؟ يعني انت بصراحه ده سؤال محرج.
بصراحه يعني. لا هو مش احنا ما بنقولش مثلا انه يعني اللي هيجري عمليه قبل سن عامين لازم يكون الشخص المحدد فلان الفلاني او لا، احنا بنقول الكلام انه قبل العامين لازم نضع مهارات معينه اكيد قبل ده كلام مظبوط. ده كلام مظبوط. عشان كده الحقيقه كتير جدا من الناس تيجي تقول لي لا، انا رحت لناس كتير جدا قالوا لي لا مش هنعملها لك قبل 3 سنين او 4 سنين او 5 سنين. فعلا قبل في الفتره الاولانيه من عمر الطفل اللي هي فتره من سنه او من بدايه من سنه لغايه سنتين، دي بتبقى فتره اولا الطفل بيبقى صغير حجما صغير، دي نمره واحد. نمره اتنين كل حاجه فيه فتحه البق بتاعته صغيره، فتحه خلف الانف عنده صغيره جدا، فبيبقى كل حاجه من الحاجات دي محتاجه الحقيقه مهاره. اولا مهاره في كيفيه التعامل مع طفل صغير زي ده، مهاره في انت يبقى عندك الالات اللي تستخدم في اطفال صغيرين جدا زي دي، مهاره ازاي توصل الطفل انت تدخله اوضه عمليات، لان الاطفال دي الصغيرين لما يبقى عندهم لوز متضخمه جدا ولحميه متضخمه جدا، ده كله بيأثر على حاجه اساسيه، الصدر. عشان كده كل الاطفال دي بيبقى صدرها بايظ. صدر دي نمره واحد. نمره اتنين عندها مشكله في الودن، عندها ميه ورا الطبله وما بيشتكيش، خد بال حضرتك. عشان كده الاطفال الصغيرين دول بيبقوا محتاجين مهاره في تجهيزهم. نمره واحد ان هو يخش اوضه العمليات. محتاجين مهاره في التخدير، لازم دكتور التخدير يبقى ماهر وعارف كويس قوي ان هو ده بيشتغل طفل صغير عنده سنه. يعني ايه؟ يعني كميه الاكسجين، حضرتك عارف التشست الصدر بكميه الاكسجين اللي هي ريزيديوال اكسجين والقصص بتاعت الصدريه دي، كميه الاكسجين اللي بتخص الصدر عن طفل صغير قليله جدا، فلازم يبقى سرعه التخدير بتاعته سريعه، اجهزته موجوده وعلى اعلى مستوى، عنده مهاره في ان هو زي ما بنقول كده يركب انبوبه بسرعه ويقدر يتعامل مع الطفل سريع. انا بقول كده مش بخوف الناس، بس بقول كده ان اي حاجه بتتاخد بالكير بتاعها المظبوط، بالحاجات العلميه بتاعتها المظبوطه، طبعا الموضوع بيمشي وسهل جدا. العمليه ما بتاخدش اكتر من 5 دقائق ولا 10 دقائق. الى جانب الاجهزه، طبعا الاجهزه الحديثه النهارده عندنا الكوبليشن اللي بنستخدمه في الاطفال الصغيرين جدا اللي زي دول، واخد بال حضرتك ازاي؟ مسهل لنا حاجات كتير جدا زي ما هو معروض قدامنا. بيسهل لنا لو طفل عنده سرعه نزيف عاليه شويه بنقدر نتغلب على حاجه زي كده. لو طفل بقه صغير جدا، بدل ما بندخل ايدينا بندخل البروب او اليد بتاعت جهاز الكوبليشن، بنقدر نشتغل بيها كل الكلام ده بدون الم، بدون نزيف، بدون وجع، بدون اي حاجه. وكمان الايه زي ما بنقول البريسايز بتاع او التقنيه العاليه جدا بتاعه جهاز الكوبليشن في ان هو بيشتغل بالملي، دي حاجه طبعا مهمه جدا في خاصه للاطفال الصغيرين. انا عايز اقف عند الاجهزه الحديثه ودورها. الاجهزه الحديثه في عالم جراحات الشخير وعالم جراحات اللوز، يعني نقلتوا الجراحه لمنطقه تانية خالص. الحقيقه ده كلام مظبوط، ويمكن يعني بفضل ربنا عليا ان انا يعني انا شغوف جدا بالاجهزه، شغوف جدا جدا باحدث حاجه تنزل على مستوى الدنيا كلها. فالحقيقه دي من الحاجات اللي مخليه الشغل بتاع عموما، الشغل عندي عموما ليه طعم تاني خالص. لان تخيل حضرتك لما يبقى بنشتغل مثلا من اوائل الناس اللي اشتغلنا بالليزر من التسعينات، من اوائل التسعينات، من 91 احنا بنشتغل باجهزه ليزر، سواء كان السوفت او الهارد ليزر اللي هو الليزر الجراحي او الليزر العلاجي. يمكن الكلام ده ما بقناش نعمله، ده الليزر خلاص دوره انتهى في موضوع الى حد ما اللوز، نظرا للالام الشديده اللي بيعملها، لكن كان وقتها. فالاجهزه الحديثه النهارده هي ايدنا ورجلينا في كل حاجه. يعني مثلا النهارده ما فيش، اعتقد ان ما فيش مركز متخصص لجراحات الشخير وجراحات الاختناق الا لما يبقى فيه 4 اجهزه اساسيه موجودين: جهاز كوبليشن، جهاز الراديو فريكونسي، وجهاز الشيفر اللي احنا بنشتغل بيه حالات الغضاريف وحالات التصغير الغضروف وحالات اللحميات والكلام ده كله، واحدث مناظير سواء كانت للكبار او الصغيرين، الى جانب الحاجه الخامسه المهمه، مناظير الاطفال الصغيرين سواء في التخدير او سواء في الجراحات. فالنهارده الكلام دون بقى زي ما بيقولوا ايه، بيريحنا، بيساعدنا. يعني النهارده العيانين كتير جدا: يا دكتور هشام لو سمحت احنا عايزين نعرف انت هتعمل لنا العمليه بايه؟ الحقيقه سؤال مهم، ومن حق المريض ان هو يسالني كل كبيره وصغيره.
فالحقيقه بتبقى الاجابه بتاعتي ان الاجهزه عباره عن تولز، ادوات عندي. بحط الاجهزه كلها جنبي، كل اللي انا بتعب فيه ان انا بمد ايدي بجيب الجهاز واشتغل بيه. فكل حته في العمليه ممكن نشتغل فيها بجزء بجهاز. عشان كده مفيش حاجه اسمها هو جهاز. هي عمليه الشخير بالكوبليشن، هي عمليه الشخير بالريديو فريكونسي، هي عمليه الشخير بالشيفر، بكل الكلام دوت. بس حسب انهي المشكلة. بالظبط، انهي جهاز لاحسن مكان يشتغل فيه. بالظبط. لو عندنا 3 دخلوا المركز، طفل رضيع وطفل 7 8 9 سنين ورجل بالغ، وكان مطلوب من حضرتك والثلاثه بيعانوا من شخير، هتقول لنا ترتيب العمليات حسب السرعه او الرغبه في ان انا اتعامل مع المشكله بتاعت كل واحد فيهم بشكل اسرع. مين اخطر في المشاكل؟ ده سؤال حلو قوي. الحقيقه بص حضرتك، طبعا ان عشان عيان يخش لي لازم بيبقى عندي فول هيستوري للعيان لكل من الثلاث عيانين. فانا هنعتبر الثلاث عيانين الى حد ما درجه الشخير بتاعتهم واحده ودرجه التعب واحد، لكن هختار انهي واحد ادخله الاول. هو ده سؤال حضرتك، وده سؤال حلو جدا. طبعا اول واحد بدون تفكير هو الطفل الصغير، الطفل الرضيع. طبعا ده اول واحد، ده اول واحد. سنه ونص، سنه ونص، سنتين، هو ده الطفل اللي هو السن السيريس بالنسبه لي. ليه؟ عشان اولا الطفل ده محتاج مني اولا تركيز مهم جدا، دي نمره واحد. نمره اتنين، الطفل دون عشان يتعمل لازم يتعمل بسرعه، لان ممكن لو الطفل ده مثلا بيشخر وهو قاعد بره، مخنوق وهو قاعد بره، كل وقت بيعدي عليه في الخنقه وكل وقت بيعدي عليه في الشخير ممكن يأثر عليه لو الخنقه بتاعته شديده، لدرجه الامهات كتير جدا تيجي تقول لي انا بضطر اصحي ابني بالليل واهزه عشان ساعات بيحصل توقف نفسه بيقلقني. وتيجي بقى بعد ما تعمل العمليه داخله بتضحك تقول لي انا دلوقتي بقيت اهزه. قبل كده كنت تقول لي بهزه دلوقتي لان الولد طول الليل نايم ما بيشخرش، ما فيش صوت، بقى سايلنت. فانا انا بقيت قلقان عليه. ده هو موبايل على فكره انا واخدها من بق عيان. تعبير انه ما بيعملش صوت، ما فيش صوت، مش مصدقه. فطبعا سمعناها مره كان في لقاء مع عيان ومراته وقالت ده بقى سايلنت بالظبط. كان واخدها من قلت لك من بق عيان يعني. فطبعا اول واحد الطفل الصغير، دي نمره واحد. عارف حضرتك بعمله اول واحد ليه برضه؟ عشان الفولو اب بتاعه يقعد معايا اطول فتره ممكنه في المركز. يقعد معايا لغايه ما يمشي بيعيط وبيضحك وبيصرخ وبياكل امشيه. واخد بال حضرتك؟ يعني بيقعد سنين معاك؟ بيقعد، لا انا بقى في نفس اليوم. انا فاكر ان انت بتتابعه بعد كده كمان يعني. ما فيش، بتابعه بيجي لي بعد اسبوع خلاص الموضوع انتهى. بعد يوم ولا يومين. لكن قصدي بتابعه في نفس اليوم. دي مهمه. فده اول طفل لازم اعمله. الاثنين التانيين اللي هو 7 8 سنين وال 25 سنه. ال 7 8 سنين والله انا شايفهم كويسين، وال 25 ولا قصد حضرتك بقى 50 و60 سنه؟ 50 و60. لا 50 و60 سنه ممكن اعمله تاني واحد. طبعا لان العيان ده بيبقى عيان مخنوق، العيان ده بيبقى عيان هايبرتنشن، عاده بيبقى عنده ضغط، عيان بيبقى عنده سكر، عيان بيبقى ستريسد. وفي الاستريس في العمليات عندنا ترفع الضغط وتلخبط الدنيا شويه. فبنبقى بنبقى مدين له حاجات بري ميديكيشن قبل العمليه تهدي وتعمل. فانا بضطر اعمله بسرعه عشان ما لان كل ما بيقعد اكتر كل ما يبقى ستريس اكتر، كل ما يعمل لي مشاكل اكتر. الطفل اللي هو بقى 7 8 سنين واخد بال حضرتك، ده بيبقى بقى قاعد بيلعب وبيضحك لا، فده ممكن نخليه نسيبه ساعه قدامنا شويه. فده الترتيب. حاجة غريبة جدا أن الشخير في الأطفال ارتبط ارتباط وثيق جدا بالتبول اللا إرادي. إنه عمليات إزالة المشاكل بتاعت الشخير أو إزالة اللوزتين كمان في الأطفال لقوا إنهم بيزودوا طاقة الطفل. يعني الطفل بيزودوا تركيز الطفل. درجاته في الامتحانات سجلوها لقوا إنها بتزيد مستواه، بدل ما كان بيطلع العاشر بقى بيطلع الثاني والثالث والأول على الفصل.
فدي حاجات لازم نضعها في الاعتبار. انت كالعاده بتنورنا وبسعد جدا بهذا اللقاء. انا اسعد يا دكتور ايمن. ضيفي العزيز واحد من نجوم عالم الانف والاذن والحنجره الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره والدكتوراه الانف والاذن والحنجره، استشاري العلاج بالليزر وزماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير بالخرطوم. كان ضيفا كالعاده فوق العاده في واحده من اهم حلقاتنا، الشخير، اللوز، الاطفال. طبعا الحلقه دي لها قيمه كبيره عند كل اسره في مصر، لان الطفل هو اهم فرد في اي اسره في مصر. خليكم مع الناس الحلوه. أنا والد الطفل عمر عيسى من السودان. فالطفل كان من عمره أسبوعين من الولادة كان بيعاني من ضيق وبيشخر كتير قوي في النوم، وكان مش مرتاح خالص. فكان يعني أنا ذاتي كنت تعبانة معه قوي يعني. فكل الفترة دي هو كان بيعاني جدا من الضيق وما بيقدرش ينام بالذات بالليل يعني. فالحمد لله يعني حاليا هو لما عملت العملية هو عمره 8 شهور. كان عشان سنه صغير فأي يعني سألت أي حد، كل اللي حواليا ما فيش حد طمني إنها حاجة سهلة أو حاجة بسيطة وكده. فبقولوا لي لا صعبة في العمر ده ما تعمليش عملية. وأنا في نفس اللحظة معانية يعني مش قادرة أرتاح، مش قادرة أنام، مش قادرة. فهو ذات يعني الضيق وهو مضايقني أنا معاه. والحمد لله رب العالمين والله العظيم من أول يوم يعني للعملية ابني نام كويس من غير شغير، من غير أي مجهود، من غير أي تعب، وفي نفس اللحظة صحة. والحمد لله أكل طبيعي، رضع طبيعي، ما فيش اي مشكله. فانا كنت خايفه جدا يعني اني اعمل عمليه وهو لسه صغير يعني في عمره كان 8 اشهر، وانا ذاتي في نفس اللحظه تعبانه يعني. ال8 شهور دي انا عانيت فيها صراحه، لا نوم مستمر ولا حتى راحه اصلا مش لاقيه. شخصت الحاله هي ايه والمشكله هي ايه، فالحمد لله. فكنت خايفه اني اعمل العمليه وعملت العمليه والحمد لله يعني اطمنت قوي. يعني من أول يوم ابني ارتاح ونام كويس وحياته بقت طبيعية. ويعني بنصح يعني أي وحدة عندها طفل يعني حست بنفس الإحساس ده من بدايته فتلحق طفلها على طول، ما تنتظرش لحد يعني ما أصل المرحلة أنا وصلت لها دي، فترتاح من بدري. لأن أنا تعبت قوي صراحة يعني. فيعني هي حاجة سهلة جدا، بس هي الكلمة صعبة، كلمة عملية صعبة في عمري يعني هو صغير، بس لكن هي سهلة جدا. متى نعتبر ان هذا الشخص يعاني من ضعف جنسي؟ ده اول سؤال. والسؤال الثاني الضمني، اسباب الضعف الجنسي الاكثر شهره. احنا بنقول ان احنا الشخص ده غير قادر على بداية او استكمال العلاقة الجنسية بشكل مرضي ليه وللطرف الثاني او الزوجة في اكتر من 80% من مرات العلاقة الزوجية، مع بدايات يعني ادوات الفحص او الاشعاعات الجديدة او الحاجات الطبية الحديثة. بدأنا نشخص الأسباب العضوية اللي ما كانتش باينة، فرفعت نسبة الأسباب العضوية إلى 50%، و50% الأسباب النفسية. الضعف الجنسي يبقى مشكلة كبيرة جدا إذا لم تحل، ومشكلة تنتهي وتختفي إذا ذهبنا للمتخصص وأوجدنا الحل.